صباح الخير يا جماعة. ايه يا شعبي الحبيب الصبور المهاود المطرمخ. النهارده هنتكلم، بما اني الحقيقة انا بشوف حاجات في التلفزيون وكده بتفكرني بامور ومبادئ انا معتنقها، بس بنسى ان انا اقولها لكم الحقيقة. ويمكن عشان مش لاقي فرصة او مش لاقي فايدة، زي بالظبط كده ايه، زي تطليع البلغم بالظبط. فالشعب المصري الحقيقة ميؤوس منه زي البلغم الجامد اللي ما بتعرفش تطلعه من مناخيرك. يعني دي بديلا عن الشخر الحقيقة. فمن ضمن الحاجات اللي هي تنظيم الأسرة، وطبعا انتوا عارفين تناكحوا تناسلوا أعظم حديث في العالم، وأعظم مبدأ في الدنيا وحاجة عظيمة خالص على رأي إسماعيل ياسين. ماشي. المبدأ اللي رفع شعاره الشعب المصري الولود لما يعني هرانا هرانا ولاده. ماشي. هو واثيوبيا والهند والصين عمالين يضربوا راخرين، بس الوضع اللي عندنا افظع، لان الصين مساحتها كبيره وهم من زمان مسيطرين على امورهم ودوله متقدمه وبتاع، ومن الاعضاء الخمسه في مجلس الامن، يعني حاجه عظيمه، يعني دائمين العضويه وبتاع. والهند دولة نووية، ويعني بقول لك ما فيش زي وضعنا احنا الحقيقة يعني. حتى الهند بتعمل أفلام عن تناسخ الأرواح وعن جواز المسلمات بالهندوس وغيره. لو اتعمل ربع الأفلام دي هنا هيتمسكوا الممثلين والمخرجين وإلى آخره، ويقول لك ازدراء أديان. ف يعني تنظيم الأسرة أو تحديد النسل أو أيا كان بوسائل المنع الحمل، وسائل منع الحمل دي موجودة من زمان بوسائل بدائية وحاجات زي كده. ماشي، مش هنخوض قوي في التاريخ بتاعها، بس هنقول ان لغاية نص القرن العشرين ولغاية الخمسينات حتى كان هو الوسيلة اللي بتستعمل لمنع الحمل هي غطاء عنق الرحم او سيرفيكال كاب، والديافراجم اللي هو العازل الانثوي المهبلي، برضه حاجة بلاستيكية كده بتتحط في المهبل. يعني حتى الكوندوم او اللي سموه كبوت، او وحبوب منع الحمل واللولب والكلام ده وحقن منع الحمل والكلام ده، كلها اتطورت بعد الخمسينات او في الخمسينات، وانتشرت بقى الستينات والسبعينات وكده، لان بقى الثوره الجنسيه وبقت الحب الحر، وده حتى ادى لان الحب الحر ينتشر لان ما بقاش فيه خوف من الحمل. ماشي. ومن الوقت ده ابتدى يظهر تنظيم الاسره، فهو امر حديث. ماشي، هو امر حديث. قبله قبله كان في تنظيم أسرة طبيعي. ليه؟ لأن كان الطب مش متقدم، فكان الأمراض والأوبئة والحاجات اللي زي ده وأمراض الأطفال بتحصد أطفال كتير في مصر وغيرها. فكان بيحصل توازن طبيعي، الواحدة تخلف لها 20 عيل، يبقى 15 منهم يموتوا بالأمراض المختلفة، فيفضل خمسة. فكان المجتمع المصري لغاية الخمسينات أو الستينات 22 مليون ولا 23. ودول كتير كانت كده. ماشي. معظم الناس وحتى الكبار كانوا بيموتوا يعني أسرع وأصغر من دلوقتي، لأن دلوقتي الطب التقدم ده، التقدم الطبي ده يعني له مزايا وله عيوب. ماشي، له مزايا وله عيوب. طبعا هو المفروض يكون كله مزايا، بس هو عيوبه مش منه، عيوبه من الادمغه الوسخه بتاعه كفر ونجع البهايم اللي في الصعيد وفي الدلتا وحتى لو في المدن برضه نفس التفكير المتخلف بتاع العزوه والعيال وخاوي ابنك وخاوي بنتك والقرف ده، ولازم تخلف الواحده والهوس بتاع الخلفه.
يعني حتى البنت في مصر بتبقى كل همها من الجواز حاجتين: الفلوس والخلفة، لا حب ولا بدنجان. ماشي. فعقلية الشعب المصري الحقيقة، وحتى امبارح أنا اكتشفت من ضمن الكلام اللي قاله السيسي، اعتقد ان كلامه صح، يعني انا ما اعرفش، ما دورتش، انما اكيد كلامه صح. يعني ان الصين اللي هي احنا بنقول انها تلت سكان العالم وانها عدد ضخم وبتاع، بمليار نسمة او حاجة، او مليار ونص ولا ايه، عملت تنظيم اسرة من الستينات زي مصر. ماشي. ومشيت على هذا النظام، والنظام نجح عندهم. دليل على ان الشعب واعي، دليل على ان الشعب بيفهم، دليل على ان الشعب بيفكر، دليل على ان الشعب متنور ومتقدم. انما عندنا العند والعناد غريب. ده حتى الدول العربية التانية ما عندهاش العناد ده. يعني ما تسمعش في سوريا ولا لبنان ولا الجزائر ولا السودان ولا غيرهم خالص، ولا الخليج، ان في زيادة سكانية فظيعة، او ان في عداوة عناد عند الشعب ضد تنظيم الأسرة. الموضوع ده موجود في مصر بس، موجود في مصر بس. يا ابني ما هو حاجة من اتنين: يا إما الدولة دي لو بتفهم تبطل خالص تمنع الأدوية وتمنع الطب وأي حاجة عشان انتوا ترجعوا تنظيم أسرة طبيعي ونخلص من القرف بتاعكم، يا إما انتوا تبتدوا تفهموا، وده واضح إنه مش هيحصل، وتبطلوا خلفة بالفظاعة بتاعتكم. ماشي. ده اللي اقدر اقوله، وسواء قلته بشكل حلو او بشكل وحش انتوا مش هتعملوه، فكس امكم يعني، ويحرق دين امكم. بس مش هقول حاجة تاني.